صباح الخير عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مبروك علينا هاد الشتيوه، الله يعطيها لينا على قد النفع يا ربي. في هاد الفيديو في هاد الصباح بغيت نهضر على واحد الموضوع. donc في هاد les vidéos اللي انا عارفه شحال هادي ما صورت، وفي هاد les vidéos اللي جايين غادي نحاول نجاوب على الاسئلة اللي كانوا كيتكرروا عندنا بزاف. كانوا بزاف الناس كيتواصلوا معنا كيقول لك مدام قلتي لنا بانه ممكن نبداو غير بال certificat négatif، واش الا درت certificat négatif نقدر نعطي facture، نقدر نصايب cachet؟ انا غادي نوضح هذه المسالة. انا فاش هضرت على certificat négatif قلت لكم بان certificat négatif غادي تمكنكم من حاجة، انكم ديروا واحد السمية وتقدروا تضمنوا بان ديك السمية غادي تبقى ديالكم لمدة ديال 3 شهور، ممكن كتجدد مرة يعني 3 شهور واحدة اخرى. فهذيك ال période اللي نتوما غتاخذوا السمية شنو ممكن ديروا؟ غادي تمشي غدير surtout الناس اللي كيخدموا ب les réseaux sociaux، غادي ديروا les pages وتبداو تيستيو و تاخذوا داك ال produit ولا داك ال service، تقادوا landing page ديالكم وتبداو تيستيو في ال marché واش داكشي خدام ولا ما خدامش. donc هنا هاد المسالة غادي تساعدك انك certificat négatif كما قلت غادي تساعدك فقط انك تضمن ديك السمية. راه لانه بزاف الناس كتوقع لهم هاد القضية، كيبدا كيدير la page، كيدير site web، كيدير les cartes visite، كيبدا خدام كيدير في ال ads، نهار كنجيو نطلبوا certificat négatif ما كنلقاوش ديك السمية disponible، تيكون مستعملها شي حد اخر، donc obligé خصو يبدل داكشي كامل. فباش ما تطيحوش في هاد المسالة، يعني انا كنعطيكم داكشي اللي غادي يطيحوا فيه مستقبلا، لانه شفت الناس اللي وقعوا في هذه القضية. donc باش ما تطيحوش في هذه المسالة، الا كنتو هذه يديروها الناس اللي باقي ما عارفينش، ما متيستينش، ما عارفش واش غادي يخدم ما يخدمش، يلقى client، داك ال projet كيفاش داير. donc الا كنتو في هاد ال situation استعملوا هاد القضية ديال ال certificat négatif، غادي تعاونكم بزاف. mais راه ما كتعطيكش نهائيا الحق لا باش تاخذ cachet، لا باش تاخذ، لا باش تعطي facture، لا حتى شي حاجة. لانه certificat négatif شنو كتاخذ فيها؟ كتاخذ فيها سميه، كتاخذ فيها numéro ديال ICE، وباش تاخذ cachet ما يمكنش يعطيوه لك بال certificat négatif، خاص يكون عندك registre de commerce ولا تكون عندك carte auto-entrepreneur، ولا المهم كاينين صيغ واحدة اخرى. المهم في حاله شركة SARL خاص يكون عندك modèle G. modèle G هو اللي تيعطوك عليه ال cachet. وكذلك بالنسبة les factures ما يمكنش تعطي facture لانه باقي ما عندكش l'identifiant fiscal، باقي ما عندكش la taxe professionnelle، باقي ما عندكش بزاف ديال المعلومات، فما يمكنش لك، باقي ما عندكش العنوان، ما يمكنش لك دير facture وما عندكش cachet en plus. donc كنتمنى هذه المسالة توضح وما يبقاش هذا الخلط، لانه بزاف الناس عندهم خلط، تيقول لك قلتي لينا راه نديرو certificat négatif نبداو خدامين. انا ما قلتش بداو خدامين légal. هاد ال certificat négatif غادي تخليك تضمن ديك السمية لواحد ال période باش ما توقعش في ديك المسالة انك تبدا في الاشهارات وتبدا تخسر على الاشهار وتشهر ديك السمية ولا ديك la marque، ومن بعد ملي تبغي تاسس الشركة ما تلقاهاش، خصك تعاود à zéro.